بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أيها الإخوة الأكارم، مع اسم جديد من أسماء الله الحسنى، والاسم اليوم العزيز. أيها الإخوة، هذا الاسم ورد في كثير من آيات القرآن الكريم، لعله ورد قريباً من 100 آية. من أبرز هذه الآيات: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. ورد مقترناً بأسماء أخرى: العزيز الحكيم، العزيز العليم، العزيز الخبير، العزيز الحميد، العزيز الرحيم، العزيز الغفار، العزيز الوهاب، القوي العزيز، العزيز الغفور، عزيز ذو انتقام، عزيز مقتدر. وفي صحيح الجامع الصغير من حديث عائشة رضي الله عنها أن من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. معاني هذا الاسم: العزيز هو الغالب، وإن جندنا لهم الغالبون. لمجرد أن تتحقق جنديتك لله عز وجل فأنت الغالب، ومستحيل وألف ألف مستحيل أن تكون جندياً لله ولا تنتصر. إن تنصروا الله ينصركم، وإن جندنا لهم الغالبون. لذلك أيها الإخوة، إن لم ننتصر فالخطأ منا. الكرة في ملعبنا، هناك خلل في جنديتنا لله عز وجل، وإن جندنا لهم الغالبون. الله عز وجل يقول في آيات كثيرة من هذه الآيات: فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب، أي غلبني. فالعزيز هو الغالب، فالبطولة أن تكون مع الغالب دائماً. والخطأ المدمر أن تنحاز إلى المغلوب. إذا كنت مع الغالب فأنت الغالب، إذا كنت مع الله فأنت المنتصر. إذا كان الله معك فمن عليك، وإذا كان عليك فمن معك. أيها الإخوة الكرام، كلمة أقولها لكم: لا تقلقوا على هذا الدين، إنه دين الله، هو ينصره، ولكن لنقلق على أنفسنا. أول معنى من معاني هذا الاسم أنه الغالب، فالبطولة أن تكون مع القوي. قوة المؤمن من توكله على الله، قوة المؤمن من اعتماده على الله، قوة المؤمن من تطبيقه لمنهج الله كثمن لنصر الله. نصر الله له ثمن. الأمور ليست بالتمنيات، التمنيات بضائع الحمقى، ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. دقق: من يفعل سوءاً يجزى به،
مهما دعوت الله، الله عز وجل لا يستجيب دعاء المعتدي. ادعوا ربكم تضرعاً وخفية إنه لا يحب المعتدين. إذا في عدوان، إذا في ظلم، مهما رفعت صوتك بالدعاء لن يستجاب لك. تروي بعض القصص أن ملكاً قوياً التقى بعالم جليل قال له: ادعو الله لي. فقال له هذا العالم: لا تظلم ولست بحاجة إلى دعائي. لا تظلم ولست بحاجة إلى دعائي. المعنى الآخر: العزيز هو الشريف. بكل مجتمع في فئة من الناس تسمى في اللغة علية القوم. عزيز، صادق، كريم، أصيل، جواد، صبور، حليم. هؤلاء النخبة من الناس هم أعزة القوم. لذلك ماذا قالت بلقيس؟ إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. كلام من؟ كلام بلقيس. ماذا قال الله عز وجل؟ وكذلك يفعلون. يعني إذا إنسان لم يعرف ربه لكن تكلم كلمة صحيحة يجب أن تكون خطأ؟ لا. بلقيس قبل أن تعرف الله قالت: إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. خالق السماوات والأرض قال: وكذلك يفعلون. صح. شيء آخر: العزيز هو القوي. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث، أي قويناهم بثالث. إذا قلت فلان عزيز يعني قوي، والناس يحبون الأقوياء، وطبع في الإنسان أن يحب القوي. لكن من هو أقوى الأقوياء؟ خالق السماوات والأرض. من هو القوي إلى أبد الآبدين؟ خالق السماوات والأرض. إن أردت أن تكون قوياً كن مع القوي، لا تكن مع الضعيف. إن أردت أن تكون أقوى الناس فتوكل على الله، وإن أردت أن تكون أكرم الناس فاتق الله، وإن أردت أن تكون أغنى الناس فكن بما في يدي الله أوثق منك بما في يديك. الآن لو دخلنا في التفاصيل، الشيء العزيز النادر الوجود. العوام أحياناً يقول لك مادة عزيزة، قليلة يعني. لكن إذا قلنا الله عزيز لا مثيل له، لا ند له، لا نظير له، واحد أحد، فرد صمد، لم يلد ولم يولد. إذا قلت شيء عزيز أي قليل، وجوده نادر. أما إذا قلت الله عزيز يعني واحد أحد، فرد صمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفواً أحد، ليس كمثله شيء، وكل ما خطر في بالك فالله بخلاف ذلك. الآن الشيء العزيز تشتد الحاجة إليه. إذا قلنا الله عزيز دققوا، يحتاجه كل شيء في كل شيء. الناس بحاجة إلى ملك يوفر لهم الأمن والحاجات والنظام إلى آخره. لكن أحياناً يكون في راعي بأطراف المملكة يأكل ويشرب من هذا الذي أمامه، من حليب الغنم ومن لحمها، وما له بحاجة للملك.
يعني أيام يكون أقوى إنسان لست بحاجة إليه، لكن إذا قلنا الله عزيز يحتاجه كل مخلوق، لأنه إمدادك من الله. معنى العزيز أنه يحتاجه كل شيء في كل شيء أبدا. إنك تبصر بالله، بإمداد الله لعينك، تسمع بالله. حينما توهم الصحابة الكرام وهم نخبة البشر وفيهم سيد البشر أنهم لن يغلبوا من قلة في حنين، غلبوا. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. الشيء العزيز يصعب الوصول إليه. يعني أنت ممكن تزور أي مكان، أما قصر الملك بده موافقات مسبقة، ليس من السهل أن تدخل هذا القصر. أما إذا قلنا الله عزيز يستحيل أن تحيط به. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. لكن كاستثناء دقيق، يمكن أن تصل إليه عبادة، يمكن أن تعرفه معرفة محدودة، يمكن أن تعبده، يمكن أن تطيعه، يمكن أن تتصل به. أما أن تحيط به مستحيل. لا يعرف الله إلا الله. حتى سيد الأنبياء والمرسلين معرفته ليست مطلقة، لا يعرف الله إلا الله. فإذا قلنا الله عزيز واحد أحد فرد صمد، وإذا قلنا الله عزيز يحتاجه كل شيء في كل شيء، وإذا قلنا الله عزيز يستحيل أن تحيط به. بطولة المؤمن أنه اختار هدفاً لا نهائياً. في شباب دائم، أقسم لكم بالله المؤمن شاب في 90، طبعاً في ضعف في جسمه، في ضعف في بصره، لكن همته همة شباب، لأنه هدفه كبير. وأنت لا تسعد إلا إذا اخترت هدفاً يتناسب مع بنيتك. أنت مصمم لتعرف الله، أنت مولف، مصمم، مبرمج، مفطور من أجل أن تعرف الله. فإن اخترت هدفاً آخر غير الله محدود. انظر لإنسان وصل إلى طموحاته الكبرى مالياً، بتلاقي مالل، يقول لك شيء مألوف أبداً. أي شيء كنت بحاجة إليه أو تطمح إليه بعد أن تصل إليه يصبح شيئاً عادياً. أوضح شيء الزواج. الذي لم يتزوج بظن الزواج شيء يعني مو معقول، بعد الزواج شيء عادي جداً. الله عز وجل أبى أن يجعل الدنيا تمد الإنسان بمتعة مستمرة، بل متعة متناقصة، وإذا فيها معصية متعة متناقصة مع كآبة. أيها الإخوة، الآن الشيء العزيز يقل وجوده وتشتد الحاجة إليه ويصعب الوصول إليه. كلما كثر وجوده قلت عزته، وكلما قلت الحاجة إليه قلت عزته، وكلما سهل الوصول إليه قلت عزته. الآن كلما قل وجود الشيء حتى صار واحداً، وكلما اشتدت الحاجة إليه حتى احتاجه كل شيء في كل شيء، وكلما صعب الوصول إليه حتى أصبح مستحيلاً. إنه الله عزيز حكيم. أيها الإخوة،
التفكر في الكون أحد طرق معرفة العزيز. إذا كان هذا خلق الله فكيف عظمة الله عز وجل؟ إذن معنى الله عزيز يعني هنيئاً لمن عرفه، والويل ثم الويل ثم الويل لمن غفل عنه. نعم، الذي يحدث أنه في بالإنسان شهوات. لو أردنا أن نوضح هذه الفكرة، لو أن شهواته أعطيناها وحدات وزن 10 كيلو، حضر درس شكل 10 رامات قناعة أن الله حق، درس ثاني 10، درس ثالث 10، تبقى هذه العشرات لا توازي 10 كيلو، إلى أن يطلب العلم طلب حسيس، إلى أن يتفكر في خلق السماوات والأرض، إلى أن يعرف الله تماماً، تصير قناعاته 10 كيلو، صار في صراع. فإذا تابع طلب العلم صار مستحيل ألف مستحيل أن يعصي الله. الإنسان يعصي ربه من ضعف معرفته به. لا تنظر إلى صغر الذنب، ولكن انظر على من اشترأت. بقدر معرفتك بالله تطيعه، بقدر خشيتك له تطيعه. فأي إنسان يرتكب مخالفة لضعف معرفته بالله، وأصل الدين معرفة الله. لذلك وما قدر الله حق قدره والأرض جميعاً قبضته يوم القيامة. ففهم من هذه الآية أن طريق معرفة قدر الله عز وجل، أن طريق تقدير الله حق قدره التفكر في خلق السماوات والأرض. فلا تدع مع الله إلهاً آخر. الإله الآخر شهوتك أحياناً، الإله الآخر إنسان قوي تتوهم أن بيده الأمر، الإله الآخر إنسان قوي تتوهم أن سلامتك بالانبطاح أمامه، كما يجري. تتوهم أحياناً أن سلامتك أن تواليه مثلاً. الله قال فلا تدعوا مع الله إلهاً آخر فتكون من المعذبين. أحد أكبر أسباب العذاب النفسي أن تدعو مع الله إلهاً آخر. وأنذر عشيرتك الأقربين، واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين، فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. الآن دقيق، وتوكل على العزيز الرحيم القوي الذي إذا كنت معه كنت الغالب، الذي إذا كنت معه كنت المنتصر، الذي إذا كنت معه كنت عزيزاً. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. أيها الإخوة، معرفة اسم العزيز تجعلك عزيزاً، معرفة اسم العزيز تجعلك غنياً، تجعلك قوياً، تجعلك حراً أبياً. إن أردت أن تكون عزيزاً فكن مع العزيز. سبحانك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. والعزيز يعني المعز، كأن تقول الأليم أي المؤلم، هذا معنى آخر. العزيز هو المعز. وقد قال الله عز وجل قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. الإعزاز خير والإذلال خير، إيتاء الملك خير ونزعه خير،
لأن الله سبحانه وتعالى كماله مطلق. عجبت لأمر المؤمن إن أمره كله خير، إن أصابته سراء شكر فكان ذلك له خير، وإن أصابته ضراء صبر فكان ذلك له خير، وليس ذلك لغير المؤمن. لم يقل بيدك الخير والشر، قال بيدك الخير، لأن إيتاء الملك خير، وانتزاعه خير لحكمة بالغة، والإعزاز خير والإذلال خير. لكن الله سبحانه وتعالى يذل ليعز، ويخفض ليرفع، ويأخذ ليعطي. هذه الأسماء الحسنى كما قال بعض العلماء ينبغي أن تذكر مثنى مثنى. الضار النافع يضر لينفع، ويخفض ليرفع، ويأخذ ليعطي، ويذل ليعز. فمن أسماء الله تعالى العزيز أي المعز. لكن ما الطريقة العملية لإعزاز الإنسان؟ الله عز وجل بيّنها. قال تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. متى تكون عزيزاً؟ يعني بالتطبيق العملي، تكون عزيزاً إذا كنت محسناً، أي أنك إذا كنت محسناً تكون عزيزاً في عملك. إذا كنت زوجاً محسناً تكون عزيزاً في بيتك. إذا كنت أباً محسناً تكون عزيزاً عند أولادك. إذا كنت تاجراً صدوقاً نصوحاً تكون عزيزاً عند زبائنك. إذا كنت مدير مؤسسة محسناً تكون عزيزاً عند موظفيك. كأن الله سبحانه وتعالى يبين لنا طريق العز: أن تكون متقناً، أن تكون محسناً. للذين أحسنوا الحسنى الجنة، وزيادة النظر إلى وجه الله الكريم، ولا يرهق وجوههم قتر أي غبار ولا ذلة. تكون عزيزاً إذا كنت محسناً، تكون عزيزاً إذا كنت نظيفاً، تكون عزيزاً إذا كنت صادقاً، تكون عزيزاً إذا كنت أميناً. لا أحد يستطيع أن ينال منك وكأنك ملك. المستقيم عزيز، النظيف عزيز، الطاهر عزيز، الصادق عزيز، المخلص عزيز. تكون عزيزاً إذا كنت مستقيماً. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. بالمقابل: والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة سيئة بمثلها وترهقهم ذلة. متى يكون ذليلاً؟ إذا كان خائناً، حينما تكشف خيانته يذل. إذا كان سارقاً يذل، إذا كان كاذباً يذل. إياك وما يعتذر منه. العمل الذي تضطر أن تعتذر منه إياك أن تفعله، تبقى رافع الرأس. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم. إذا كنت مع العزيز كنت عزيزاً. إذا كنت مع العزيز قطعاً سوف تكون مستقيماً، لأنه لا يقبلك إلا إذا كنت مستقيماً. فإذا كنت مستقيماً طبيعة الحياة ترفعك عند الناس، تكون عزيزاً. أيها الإخوة، هذا معنى أن العزيز هو المعز
إن أردت عز الدنيا والآخرة فاستقم على أمر الله. الاستقامة أصل من أصول الدين، لن تقطف من الدين شيئا إلا إذا كنت مستقيما. المؤمن الصادق ما في عنده موقف مزدوج، سره كعلانيته. الإنسان يعيش بكرامته، كرامته تتأتى من استقامته. يعني تصور إنسان كشف أنه كاذب، كشف أنه خائن، كشف أنه مختلس، كشف أنه يحابي أقرباءه، انتهى، سقط من عين الناس ومن عين الله عز وجل. ولأن يسقط الإنسان من السماوات إلى الأرض فتنحطم أضلاعه أهون من أن يسقط من عين الله. معنى العزيز المعز، ولأنه أمرك أن تكون صادقاً مستقيماً أميناً عفيفاً. هذه الأخلاق الرفيعة هي بحد ذاتها تجعلك عزيزاً عند الناس. يقول لك فلان نظيف، فلان صادق، فلان أمين. أيها الإخوة، معنى آخر من معاني العزيز: يستحيل أن تصل إليه، ويستحيل أن يتجلى على قلبك، ويستحيل أن يقربك إذا كان في حياتك شهوة أو معصية أغلى عليك منه، فالطريق ليس سالكاً إلى الله. هو عزيز، الله عزيز، لا يمنحك وده، لا يمنحك حبه، لا يمنحك رعايته، لا يدافع عنك، لا يقربك إلا إذا كان الله عز وجل أغلى عليك من كل شيء. إن كان الله عندك هكذا منحك قربه، وده، توفيقه، محبته. أما إذا في شهوة أغلى عليك منه، أو في مخالفة مقيم عليها وتعلم أنها مخالفة، لن تصل إليه ولن تأخذ من ثمار الدين شيئاً. هذه حقيقة. الدليل قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. جاهدوا فينا، سلعة الله غالية. آية أخرى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تنفق من وقتك الثمين، تنفق من مالك العزيز، تنفق من خبرتك. أما أن تطمع بجنة عرضها السماوات والأرض وأنت حريص على المال، حريص على الراحة، حريص على ألا تضع نفسك في موضع محرج ولا تعبأ بأي عمل صالح، ليس هذا من شأن المؤمن. لكن الآية التي توضح هذا المعنى بشكل جلي، والله هذه الآية أيها الإخوة تقسم الظهر. قل إن كان آباؤكم، يعني الأب غني وقوي، أمر ابنه بمعصية، فالابن من شدة حرصه على أن يأخذ من مال أبيه وأن يبقى مقرباً إليه فعصى الله إرضاءً لأبيه. هذا المعنى. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم، من أجل أن تجعله رفيع الشأن في المجتمع أكلت المال الحرام، كان ابنه أغلى عنده من الله. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم، من أجل أن تكون عندهم كبيراً. المجتمع فاسد، المجتمع منحل، فمن أجل أن تكون عندهم كبيراً عصيت الله وأرضيتهم. قل إن كان آباؤكم
وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم تحبها كثيرا، طلبت منك طلبا يغضب الله، فمن أجلها أغضبت الله عز وجل. مرة كان الحسن البصري رحمه الله تعالى وهو من التابعين الكبار عند والي البصرة، جاءه توجيه هذا الوالي من الخليفة لو أنه نفذه لأغضب الله عز وجل، ولو أنه لم يعبأ بهذا التوجيه لأغضب الخليفة فعزله، فوقع كما يقال في حيص بيص. كان عنده الإمام الحسن البصري، قال له: ماذا أفعل؟ والله أيها الإخوة، أجابه إجابة يجب أن تكون منهجاً لكل واحد منا. منهج. قال له: إن الله يمنعك من يزيد، ولكن يزيد لا يمنعك من الله. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم، مكانتك في المجتمع الآن، وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها، يعني تكون في بضاعة محرمة بس ربحها عالي جدا، ومساكن ترضونها، مغتصب بيت، يعني أي شيء في الدنيا، بيت، مكانة، منصب، مكسب، إن كانت هذه الأشياء أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا. يعني الطريق إلى الله ليس سالكاً، هو عزيز لأنه الله عز وجل. حينما تستسلم له كلياً، حينما تخضع له كلياً، حينما تؤثره على كل شيء، ترى من الخيرات والرفعة والمكانة والشأن والراحة والتوازن والسعادة والاستقرار والشعور بالأمن والشعور بالتفوق ما لا يوصف. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. حقيقة دقيقة في الدين، أن تجمع بين الدين والدنيا، أن تجمع بين الدين وبين مخالفات وتجاوزات في الدنيا. بإمكانك تصلي، لكن لن تستطيع أن تتصل بالله. بإمكانك أن تحج بيت الله الحرام، لكن لن تستطيع أن تكون مقبلاً على الله. بإمكانك أن تصوم رمضان، هذه العبادات الشعائرية بإمكانك أن تؤديها أداءً تاماً. أما إذا كان هناك شهوة أو معصية أو انحراف أغلى عليك من الله، فاعلم علم اليقين أن الطريق إلى الله ليس سالكاً. شاهد آخر: الإيمان له حلاوة، أو هناك حقائق وهناك حلاوة. الحقائق واضحة جداً، أركان الإسلام، أركان الإيمان، أحكام الصلاة، الصوم، الحج، الزكاة، يسهل حفظها ويسهل أن تعلمها أيضاً. أما حلاوة الإيمان شيء لا يصدق. حلاوة الإيمان يجعلك تضع تحت قدمك كل حظوظ الدنيا. سيدنا خبيب قبل أن يصلبه المشركون سألوا أبو سفيان: دققوا، أتحب أن يكون محمد مكانك وأنت معافى في أهلك؟ قال خبيب: والله سيموت بعد قليل، والله ما أحب أن أكون في أهلي، أمامي زوجتي وأولادي وفي بيتي ومستقر ومرتاح، والله ما أحب أن أكون في أهلي وفي ولدي وعندي عافية الدنيا ونعيمها ويصاب رسول الله بشوكة. فقال أبو سفيان: ما رأيت أحداً يحب أحداً كحب أصحاب محمد. هذا الإيمان. حينما يستوي عندك التبر والتراب تكون مؤمناً. المليون مثل الليرة، في شبهة تركلها بقدمك. حلاوة الإيمان إلى ثمن،
ثمنها طاعة الله عز وجل. 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله، دققوا، أحب إليه مما سواهما. كيف؟ هو طبعاً لو سألت 1,500,000,000 مسلم ألا تحب الله أكثر من كل شيء؟ يقول له طبعاً، أعوذ بالله، هذا كلام. أن يكون الله في قرآنه والنبي في سنته حينما تتعارضا مع مصلحتك، أن تؤثر جانب الله عز وجل وجانب رسوله، عندئذ تذوق حلاوة الإيمان. 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، عند التعارض. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه، كما يكره أن يلقى في النار. أيها الإخوة، من معاني العزيز من ضلت العقول في بحار عظمته، وكلت الألسنة عن وصف كمالاته. هذا المعنى عبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. سبحانك. الآن أيها الإخوة، كلما تواضعت لله تزداد عزاً، كلما تواضعت لله تزداد عزاً، علاقة عكسية. وكلما ترفع الإنسان وتكبر وضعه الله عز وجل. لذلك يقول عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: لو دعيت إلى كراع، يعني أقل أنواع الضيافة، قدم غنم، لو دعيت إلى كراع أو ذراع لأجبت، ولو أهدي إلي كراع أو ذراع لقبلت. في تواضع. سيدنا الصديق له خدمة لجارته، له جارة عجوز كان يحلب لها الشياه، فلما أصبح خليفة المسلمين دخل الحزن على هذا البيت، لأن هذه الخدمة سوف تنتهي. في صبيحة اليوم الأول من تسلمه الخلافة طرق باب العجوز، فقالت لابنتها: افتح الباب يا بنيتي. فلما رجعت إليها قالت: من الطارق؟ قالت: جاء حالب الشاة يا أمه. قالت: إنه أمير المؤمنين. جاء حالب الشاة، أمير المؤمنين يحلب الشياه لجارته العجوز. كلما تواضعت لله زادك عزاً، وكلما تكبرت وضعك. سيدنا عمر دخل رسول عامله على أذربيجان إلى المدينة ليلاً، كره أن يطرق بابه فتوجه إلى المسجد، سمع رجلاً في الليل وفي الظلام يناجي ربه ويقول: يا ربي، هل قبلت توبتي فأهنئ نفسي أم رددتها فأعزيها؟ قال له: من أنت يرحمك الله؟ قال له: أنا عمر. قال له: أمير المؤمنين، ألا تنام الليل؟ قال: أنا إن نمت ليلي كله أضعت نفسي أمام ربي، وإن نمت نهاري أضعت رعيتي. دعاه إلى البيت: أتأكل عندنا أم مع فقراء المسلمين؟ قال له: عندك. في فرق كبير جداً طبعاً. قال له: يا أم المؤمنين، ماذا عندك من طعام؟ قالت له: والله ما عندنا إلا خبز وملح. قال لها: هاتيه لنا. أكل مع هذا الضيف. هو الضيف توهم أن الطعام عند أمير المؤمنين شغلة كبيرة كثير، أما مع الفقراء يأكلون اللحم، هو يأكل الخبز والملح. فلما أكل وشبع قال: الحمد لله الذي أطعمنا فأشبعنا وسقانا فأروانا. هذا التواضع. بقى كان في مجاعة، خاطب بطنه قال له: قرقر أيها البطن أو لا تقرقر، فوالله لن تذوق اللحم حتى يشبع منه صبية المسلمين. قال عليه الصلاة والسلام:
التواضع لا يزيد العبد إلا رفعة، والعفو لا يزيد العبد إلا عزا، والصدقة لا تزيد المال إلا كثرة. آخر شيء أيها الإخوة، من ابتغى أمراً بمعصية كان أبعد مما رجا وأقرب مما اتقى. إن أردت أن تصل إلى شيء بمعصية، هذا الشيء بعد عنك والخطر اقترب منك. لكن الحقيقة الدقيقة، لن تكون عزيزاً إلا إذا كنت موحداً، فإن لم تكن موحداً يمتلئ القلب خوفاً. الموحد يرى أن يد الله فوق أيديهم، يرفع رأسه، ما ينافق، ما يتذلل، ما يتضعضع، ما يساوم. الموحد رقم صعب، الموحد ما له ثمن، أما أي إنسان آخر له ثمن، وكل إنسان له ثمن. لمجرد أن يكون لك ثمن أنت انتهيت كإنسان. مبلغ معين يبدل قناعتك، انتهيت. أما الموحد رقم صعب ليس له ثمن. اسم العزيز أيها الإخوة يهب المؤمن العزة والكرامة، والمؤمن حينما يطيع الله عز وجل يكون عزيزاً. والحمد لله رب العالمين.